نبينا شافينا مولانا محمد نبينا إذا يا سيد المرسلين إذا يا سيد العالمين إذا يا خاتم النبيين إذا يا رحمة للعالمين إذا يا نبي الله إذا يا رسول الله إذا يا خير خلق الله إذا يا نور من الله بسم الله إذا يا محمد رسول الله جواله يا إمام المرسلين جواله رحمة للعالمين مرحبا يا رحمة للعالمين مرحبا جواله أنبياء के मुक्तदा जलवा करो अवलिया के पेशवा